لله الحمد على ما أنعم، وله الشكر على ما أسلم، والصلاة والسلام على رسوله النبي العربي الكريم محمد وعلى آله المبجلين وأصحابه المكرمين، وعلى جميع الرسل وأنبيائه الطاهرين. أما بعد، أحمد الله سبحانه وتعالى أولا على توفيقه وعلى ما أنبأ لي من هذه الفرصة السعيدة التي لا تتوفر أمثالها بمثل هذه المجموعة الطيبة من العلماء والمثقفين وطلاب العلم. قبل أن ينسحب بساط الوقت من تحت أقدامنا، أود الآن أن أغوص في بحر خطابتي وموضوعي المحدد الذي له أهمية جبارة في حياة الإنسان، وله مكانة هامة في ديننا الحنيف، ألا وهو موضوع الوقت أثمن من الذهب. أيها السادة الأجلة، إن الله تعالى قد أرشد عبادي بالله. إن الله عز وجل خلقنا لأمر عظيم أوضحه لنا بآية كريمة، فقال: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل وهو يعظه: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. يقول ابن جوزي رحمة الله عليه: رأيت عموم الخلائق يدفعون الزمان دفعا عجيبا، إن طال الليل فبحديث لا ينفع، أو قراءة كتاب لا يفيد، وإن طال النهار فبالنوم، وهم في أطراف النهار في الأسفار. قال: فشبهتهم بالمتحدثين في سفينة وهي تجري بهم وما عندهم خبر. وفي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ، فمن حصل له الأمران الصحة والفراغ وكسل عن الطاعات فهو المغبون الخاسر، وسيسأله الله عن ذلك. فعن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه. وما أجمل ما قيل: الوقت كالسيل إن لم تقطعه قطعا. أخيرا أسأل الله أن يستعملنا في طاعته، وأن يبارك لنا في أعمالنا وأعمالنا، وأن يوفقنا لاغتنام الأوقات، فإنه هو الموفق والمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.